السلام عليكم كبيدات، السلام عليكم العميرات، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كي راهو وليداتكم؟ كي راهم مع الحفيظة؟ راهم جايين الاختبارات يا البنات، يا خواتاتي، يا الزينات، ونقول حتى خوتي راهم يتفرجوا فينا. خوتي خواتاتي، الله ينجح لكم الوليدات ان شاء الله. المهم انتم وقفوا معاهم في هذه الفترة نتاع الحفيظه، وباذن الله ان شاء الله اللي شقى يلقى، ونجح لكم الوليدات يا ربي، وفرحنا حتى حنا ونجح لنا وليدنا يا رب العالمين. اليوم باذن الله جيت نشارك معكم المسمن نتاعي، مسمن كريمه، يعلى ولا يعلى عليه، يعلى ولا يعلى عليه، نقولها ونعاودها، مسمن البشاشريه يعلى ولا يعلى عليه. هذه نزيد نعاود نقولها، مسمن البشاشريه يعلى ولا يعلى عليه، بدون اي خلطه سحريه، بدون اي اضافه، لا خميره لا مايزينا لا هم يحزنون. عندنا الملح والماء وشوية سكر والماء، c'est tout. والمسمن كما راكم تلاحظوا يجي، شنقول لكم، الشهوة منه. انا البنات سبق لي وشاركت معكم المسمن تاعي، يعني ما كما قلت لكم سبق لي وشاركت المسمن تاعي معكم شحال من خطره، mais التاليه درت لكم الوصفة ناقصه، يعني ما شاركش العجينة لان قلت لكم الوصفة عطيتها لكم ناقصه لانه المشاهدة ناقصه. واحد الاخت قالت لي: كريمة حمبوك الله يعطيك ما تتمني، راني دوكتا عند واحد الجاره وهبلني هبلني، قولي اش راكي ديري في المسمن تاعك. المهم نبدو بسم الله ونصلوا على النبي رسول الله. ياك البنات، هنا عندي انا درت كيلو ورطة، لانه واحد الاخت صباح عيطت لي قالت لي: كريمة حمبوك الا تنجمي توجدي لي كيلو ورطة مسمن، باغيته للجمعه. انا جاتني من الجنة والناس، لانه انا ندير المسمن الجمعه، كي طلبتها لي الخميس قلت ماذا بيا، جات كيما نقولوا جات على خاطري. انا عجنتها هنا مع 9 تاع الصباح، 9 البنات. شوفوا درت كيلو ورطل فرينه، نتوما ديروا على حساب العائلة نتاعكم. درت كيلو ورطل فرينه ودرت مغرف سكر، مغرف كبيرة سكر، والملح على حساب الذوق، والماء عادي يا البنات، ما هو حامي ما هو دافي، ما هو الماء عادي من السباله. هنا نعجن، نضيف الماء بشوي ونجمع، نضيف الماء بشوي ونجمع. هاد المسمن يا البنات شوفوا، ما تلكو ما تعذبوا روحكم، ما تشقوا قد هكا. لا جبد هنا، انا كون بغيت نلقاه لو كان درتها في القصعه، ياك عندي القصعه. mais هاد المسمن تاعنا حنا من بكري من بكري انا هكا هكا تعلمنا، ما ندلكوش، والمسمن اللي كلاه يهبل عليه. هنا راني غير نجمعها، يعني نجمع كاع ديك الفرينة ندخلها حتى يتجانسوا كامل مع بعض ونخليها تريح يا البنات. شوفوا نجمعها، هذا ما ندير، نجمعها. والعجينه ماذا بكم يا البنات خلوها قاصحة ماشي طرية، ما تطروهاش، العجينة قاصحة. هنا نغطيها ونخليها تريح واحد الساعة. هنا عجنتها شوفوا 9، مع 10:30 وليت لها. شوفوا البنات، شوفوا كي ولات الاستيك، راكم تشوفوها تقول دلقتها. هنا نعاود تاني غير نجمعها البنات. هنا العجينة كما كنتو تلاحظوا بهذه الطريقة تكون قاصحة يا البنات، ما تكونش طرية. الا بغيتوا المسمن ينجح معاكم ويجيكم شباب ويجيكم خفيف ريشه، العجينة خلوها قاصحة ما تطروهاش. وباي اضافه، نقولها ونعاودها يا البنات، باي اضافه، حنا ما نضيفوا لا مايزينا ولا خميره الحلوى. خميره الحلوى يا سيدي نستعملوها في الحلوى ونستعملوها في الكيك ونستعملوها ثاني في المسمن. لا، حنا المسمن ناكلوه طبيعي، هذا يسموه مسمن ماشي كيك، وبدون اي خلطه سحريه ولا خلطه شي ولا سيدي سكري. هنا خليتها شوفوا البنات 9:30، 9 عجنته، مع 10:30 وليت عاود جمعتها شوية. كي جات 12 صاي فطرت ولدي وكلشي وصلتها المدرسة. جيت هنايا، هنا جيت نقرصها قريصات كيما نقولوا. الكيلو نتاع الفرينة يدير لكم 10 نتاع القريصات، كيلو نتاع الفرينة يدير لكم 10. هنا انا درت كيلو ورطل عطاني 15 حبه. هنا من بعد ما قرصتهم يا البنات ثاني ندير لهم كاع شوية نتاع الزيت على الوجه ونغطيهم ب sachet ونخليهم يريحوا واحد نص ساعة. هنا من بعد 12 انا كي قرصته حتى صليت الظهر وبديت نطيب فيه البنات. كي وصلت ولدي للقرايه وعرفت باللي ça y est ما كاش اللي يديرونجيني، ريحت الوحدة، يالله يالله 3 كملته. هنا نبدو بسم الله كما كنتو تلاحظوا. نجيب هنا عندي هاد اللوحة، انا نستعملها للمسمن ونستعملها للرقاق. نضيف شوية زيت في اللوحة البنات بهذه الطريقة. هنا الطاجين راني دايرة. حاطه على النار ولا المقله دايرتها على النار ومنقصه عليها، يعني النار تكون متوسطه. نحل العجينة بهاد العجينة البنات، تبداو غير تدفعوا بصباعكم، فهمتوا؟ ماشي تطرقوا كيما تطرقوا الخبز، تضغطوا عليه غير تدفعوا حتى تتحل معكم. هنا نضيف الزيت لها ونضيف الفارينه كما لاحظتوا، من مع كل طبقه نضيف الزيت، نطوي، نعاود تاني نضيف الزيت ونعاود ندير تاني الفارينه. هكا الزيت ونرش الفارينه بهذه الطريقة يا الزينات. تاني نعاود ندير شوية زيت ونشوي الفارينه ونطويها تنتحصل على هذا الشكل. نحطها هنا تريح البنات ونزيد نخدم معكم واحدة اخرى. هنا واش نديروا البنات حتى نخدم، يعني نوجد واحد 3 ولا 4 ياك، عاد نبدا نطيب ونبدا نطيب ونسبق من الاولى. يعني الاولى لقاها ارتاحت تتحل معايا بالخف، ديك الاولى كي نديرها طيب هي راهي على النار، ونعاود نخدم في ساعة واحدة اخرى ونحطها في بلاصتها. هكا كيما قالوا نضربوا عصفورين بحجره. كما كنت تلاحظوني حليتها، عندي هاد اللوحة راه كبيرة، كنت تلاحظوا البنات. نحلها، نضيف الزيت ونعاود شوية فرينه، ونفس الطريقة البنات. هذه هي، نحل بالزيت ونضيف الفرينة. غير جربوا هذه الطريقة الزينات، والله غير جربوا. مسمن كريمة راه يعلى ولا يعلى عليه، نقولها ونعاودها. المهم صحاب بشار معروفين بالمسمن الريشة، المسمن خفيف ريشه، من الشرق، من كيما نقولوا من طرف لطرف، من طرف للطرف. البشاشريه عندهم المسمن والمطلوع، خبز الشحمه، معروفين بهاد الصوالح، معروفين بهاد الصوالح التقليدية. مسمن، خبز الشحمه، خبز البصله، المطلوع، السفنج. يعني كيما قالوا بنات بشار كل صباع بصنعه. قولي لي كريمة راكي تشكري في روحك، والله ماني نشكر في روحك يا خواتاتي، والله ما راني نشكر في روحي. حنا معروفين والحمد لله. هاد الصنعة حنا علموها لنا اماتنا كيما نقولوا من الصغر، ماشي حتى جا اليوتيوب ولا جا، حنا من الصغر، من الصغر هاو حكونا على الكوزينة كيما نقولوا، كلشي داروه لنا في دراعنا، واللهم لك الحمد. وهذه هي البنات. شوفوا من بعد هنا ما قرصت واحد ربعه نتاع المسمن، بديت في ديك اللي بديت، هذه حليت ديك الاولى اللي بديت بها. هنا شوفوا كي تشوفوها نبلت ديروا لها شوية زيت وقلبوها. كي تقلبوها البنات بداو هكا تلوزوا فيها، لوزوا لوزوا حتى تنفخ معاكم، يعني ماشي غير ديروا لها زيت وتقلبوها وتخلوها، لوزوها باش تتورق معاكم وتنفخ. والزيت ديروا غير الوجه قبل، ما تعنيش كي تعاود تقلبوها ديروا الزيت غير الوجه قبل، فهمتوا البنات؟ كيما ديروا غير الزيت من الاول، من بعد ما تزيدوش الزيت. هايا غير بهاد الطريقة زيدوا قبل ومن بعد ما ديروش الزيت. هذه هي الزينات. شوفوا ما شاء الله كي جا، شوفوا تبارك الله، ما حدك تلوزي فيها وتحركي فيها وهو يتنفخ معكم المسمن. غير جربوا هذه الطريقة وباذن الله ينجح معكم. وها هي اختي المسمن، هاني ما خليتهاش في خاطرك. قلتي لي كريمة حنبوك عطينا الطريقة، شا درتي فيه؟ قولي لي ما كاينش مسمن، قالت لي ما كاينش مسمن بدون اي كما قالوا اضافه ويجي هكا منفوخ. ها راكي على عينك يا اختي، والله الملح وفتات السكر. السكر علاش درناه؟ باش يعطينا هذا الاحمرار يجي احمر، والملح هاو باش ما يجيش مسوس وصاي. المهم اكدي لي العجينة يا خواتاتي، العجينة خلوها قاصحة. هايا شوف ما حد كنت لوزوا فيها وهي تنفخ، ماشي غير تحط ديروا لها زيت وتقلبوها وتخلوها، راهي ما تنفخش معاكم. ولكن كي ديروا لها الزيت وتقلبوها ما حدك انت تدوري فيها وهي تبارك الله تطلع معاك، تنفخ وتتورق. شوفوا ما شاء الله. هنا راني شاركت معكم غير 4 ياك البنات، mais الطياب راني شاركته معكم كامل، شاركت معكم في التوراق 4. شوف ما شاء الله ديك الحموريه جا مذهب يا البنات وخفيف ريشه ما شاء الله، ما شهيتكم فيه، حقكم في الجنة ان شاء الله يا رب العالمين. هذا هو المسمن شفتوا البنات. المهم عطوه الخاطر، والنار تكون متوسطه، النار ما تكونش تاني بالزايد مزيده، النار تكون متوسطه. شوفوا ما شاء الله جا روعه واكثر من روعه. نقول لك يا اختي مختاريه تاكليه بالصحة والراحة. تاكليه بالصحة والراحة انت وليداتك يا رب العالمين. شوفوا ما شاء الله كي جا. هنا راه بارد يا البنات. شوفوا يقول لك مسمن الفارينه ما يجيش مليح، والله راكم غالطين. مسمن الفارينه يجي احسن من مسمن السميد. مسمن السميد يجي معلك، وإلا برد ما عندك ما تنجميش تاكليه. اما مسمن الفرينة تاكل بارد وتاكليه وتخليه قريب حتى شهر. انا نخليه شي من خاطر نعجن بزاف ونخليه في congélateur لا يجيني شي ضيف على غفلة، وكي نخرجه يا شوفوا نخليه غير يحمى ونديره في المقله يحمى. اقسم لكم بالله غير تقول هذا وين عجنتيه. شوفوا تبارك الله، يعني الصورة راها تعبر عن روحها. شفتوا ما شاء الله، خفيف فريشه مورق. ان شاء الله شوفوا يا البنات، اي وحده يوصل هذا الفيديو تنوض تجرب المسمن تاع كريمة، ياك. وكي تجربي المسمن تاع كريمة ما تبخليش عليا بتعليق زوين يزين الخاطر، الله يزين ايامكم، ياك. وكثري ليا les likes، وزيدي وزيدي كمليها وجمليها. ما تنسايش تبارطاجي قناة اختك كريمة، الله يفرحكم. شوفوا ما شاء الله راني غير نقطع فيه ونعاود تامنوا، ولدي راه حدايا، راه غير يشوف جا من القراية 3، راه غير يشوف يقول لي ماما كي راهي شاهي. انا نقول لها هادو تاع الناس وراني مخليه لها بالعاني، ويا ماما كي راهي شاهي، كي عطيتها تعرفي عطيتها مسمنه قاعد ينقز ولدي يموت على المسمن. شوفوا ما شاء الله. هذه يا خواتاتي نتمنى تجربوا طريقه كريمة، وما تنساوش تبارطاجيو قناة اختكم كريمة وتفرحوني، الله يفرحكم بالعزيز عليكم يا رب العالمين. وجمعه مباركة علينا وعليكم وعلى الامة الاسلامية.